اهلا وسهلا حبيباتي، كنتمنى تكونوا بافضل حال وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم غنشارك معكم واحد المشروب سحري والمكونات ديالو طبيعيه ومفيده 100% للصغار والكبار. الا شعرتي بالسعال، العطس، الم في الراس والحلق وضيق في التنفس وارتفاع درجه الحراره، ما عليك هو تاخدي هذا المشروب اللي فيه جوج مكونات فقط، كيقوي المناعه وكيحيد الام العضلات الناتج عن الحمى ونزلات البرد وكذلك الحساسيه. كنتمنىكم ما تبخلوش عليا باللايكات والاشتراك الا دخلتي عندي لاول مره. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وما تنساوش تبارطاجيو هذه الوصفه اللي جربناها حتى تعم الفائده ويكون الاجر ليك وليا باذن الله، ونتمنى الشفاء لجميع الناس من كاع الامراض يا رب العالمين. كما قلنا، الا حسيتي بتعب او الم في العضلات ولا الكحه والعطس ولا الحراره كتطلع، واخا تحسي غير بوحده من هذه الاشياء، غتنوضي فورا توجدي هذا المشروب الرائع بلا ما تاخدي ادويه كيماويه. راه كاين ناس اللي يستعصى عليهم بعض الامراض وكيتشافاو غير على شي حاجه بسيطه اللي تقدر ما تثقش فيها وتقول اش غدير ليا كاع. المهم جربوا الحاجه، ما خاسرين والو وغيكون شفاء باذن الله. هاد الوصفه البنات فيها الحامض والقرنفل، هاد جوج مكونات الا تلاقاو كيديروا معجزه، لان القرنفل فيه بزاف الفيتامينات بحال الجيم اللي كيعمل كمضاد طبيعي للاكسده، والقرنفل كيقوي المناعه والجهاز التنفسي، كيهدئ الالتهابات والحساسيه. اما الحامض فهو غني عن التعريف بالفيتامينات اللي فيه، بحال فيتامين سي وهو مضاد للالتهابات والجراثيم وكيقوي المناعه وكيقتل ديك الميكروبات ديال الحلق. ندوزو للوصفه. كناخدو كاس الماء طايب ونديرو فيه معلقه صغيره ديال القرنفل ونعصرو الحامضه ونديروها حتى هي وحتى الحشف ديالها ونحركو ونغطيوه مده 15 دقيقه ونشربوه مورا الفطور او الغداء. ويستحسن ما يتشربش بالليل حيت الحامض فيه فيتامين سي يقدر ما يخليكش تنعسي، ولا كان ما كيدير لك والو شربيه ليل ونعسي. الا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا باللايك والضغط على زر الاشتراك للتشجيع. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.